اسعد الله اوقاتكم زبائننا الكرام. توفر ويانا الموديل اليوم هذا الموديل من الاقتصاديات. هذا الموديل يمتاز بسبع قطع. عندنا الچربايه تكون بهذا الشكل مع كوميديات اثنين تكون عندنا جانبيه. اما الزاوية تكون عندنا نظام قيافه، بابتين فوق مع مراية قيافه تكون لي جوا باب دوار. الكنتور يكون عندنا بهذا الشكل، يكون يختلف عن الموديلات السابقة، يكون ارتفاعه 2.45 سنتيم والعرض مالته 3 امتار و15 سنتيم. الوجه مالته يكون عندنا MDF تارس بهذا الشكل، الوجه مالته MDF 5 ملم. اما الداخل مالته يكون عندنا صاج صناعي 3 ملم. الارماده تكون عندنا شريطيه على طول الباب، قواطع لسعه التخزين، قفايز بسهولة الفتح والشد. البيبان الوسطية تكون عندنا تعلاقه ملابس. جوده الاصباغ مالتنا تكون بهذا الشكل. ميز تواليت تكون عندنا بهذا الشكل. اما القزامه تكون بهذا الشكل. الشازدون والطابوريه والدوشق يكونن من اختيار الزبون. الطابوريه زائد الشازدون ب50,000 دينار فقط. اما الدوشق يكون عندنا مميز بهذا الشكل، سعره 110,000 دينار فقط. هذا الموديل جاهز للحجز.